زي ما سمعتوا من الأخ الفريق أول حميدتي والأخ دكتور رياك مشار، نحن قعدنا واتفقنا على أنه نشكل الحكومة، وفي تشكيل بتاع الحكومة في حاجات إنه هنواصل إنه نناقشه أثناء شغالين كحكومة. الحاجات دي هي ترتيبات أمنية في جوبا هنا، حماية ل opposition كله. المسؤولية ده أنا أخدته كرئيس، بأنه الفترة الجيش المشترك لسه في تدريب، أنا جيش بتاعي هيكون مسؤول عن الأمن في جوبا كله، وحراسة بتاعت الشخصيات المهمة من ال opposition. ده اتفقنا عليه. لو في حاجة تاني ما اتفقنا عليه هنواصل نقاش فوقه لغاية ما إنه يتم كل حاجة. أنا داير نقول للشعب بتاع جنوب السودان ما في حاجة بنتهي في يوم واحد، ونحن مستعدين على كل استعداد عشان نتم الكلام ده كله في الفترة البسيطة الجاية. أنا كرئيس في 2 حاجات مفروض نعمله هسه: تعيين بتاع النواب بداء من دكتور رياك مشار كنائب الأول، وأنا بعينهم بكرة صباح. وأنا بحل الحكومة الحالي، أنا بحله، ويوم 22 بنشكل الحكومة الجديدة. نقول لشعبي بتاع جنوب السودان التغييرات الحاصل ده تغييرات اللي بيجيب سلام، مش تغييرات اللي بيجيب الحرب. نحن تعبنا من الحرب، والحرب بوقف التنمية. لو وقفنا شوية في 3 سنوات الجاية ده هنشوف الفرق. فرق بتاع انه طلعنا من المازق اللي كنا فوقه ومشينا فوق لتنمية. ده بس ده حاجة وحيدة ده نقول لكم، كل زول يقعد مريحة في مال بتاعه، عشان الناس بتاعنا اللي في UNMISS سواء كان هنا ولا في واو ولا في بنتي ولا في ملكال ولا في بور، الناس ديل كله والمعسكرات بتاع اللاجئين من برا، نحن دايرين الناس بتاعنا يطلعوا برا كله ويرجعوا للجنوب، لأنه هسه الشمس تعالى، الشمس بتاع سلام طلع فوق، كل الناس كله يجي.